الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. نتكلم اليوم في موضوع في غاية في الأهمية، وهو الجيسون سكيما وفوائدها وسبب مجيء الجيسون سكيما والجذر الخاص بالجيسون سكيما، والتوظيفات الأخيرة في التوجهات الموجودة الحالية في بالجيسون سكيما. طبعا البعض قد أو يكون أول مرة يسمعها، والبعض قد سمع عنها وتجاهلها، قد يتوقع أنها صعبة. ومن هذا الإشكاليات، أو البعض قد سمع كلمة جيسون، على الأقل بيكون في معنا حد سمع كلمة جيسون. نجي بنتكلم على الجيسون سكيما. طيب نجي للجذر. الجذر هي الجيسون. أي سبب؟ لو جينا من ناحية التسمية الخاصة بالجيسون، هي عبارة جافا سكريبت اوبجكت يعني نوتيشن. بدأت من الجافا سكريبت. طيب حلو. الجافا سكريبت بدأت، وبعدها تطور إني بتكون حولوها أحد الصيغ، لأنها تكون أحد الصيغ. يعني طوروها، الكل اتفق إنها خفيفة ولطيفة في التعامل. اتفق الأغلب اللغات البرمجة إنها بتخليها أحد الصيغ المتفق عليها بتمثيل البيانات. بالسابق مثلا كان XML، وبعدين دخلت معهم الجيسون، شافوها أفضل، دخلوها وتم الاتفاق عليها في أغلب اللغات البرمجية بأنها تكون أحد طرق التمثيل في البيانات. ليش اعتبروها؟ طبعا هي بتسهل، أكيد بتسهل تبادل البيانات بين اللغات البرمجية. يعني مثلا حابب إنك تنقل بيانات من لغة PHP إلى لغة جافا سكريبت، إلى أو إنك تنقل بيانات من السيرفر، يعني عبر الأجاكس بالتقنيات مثلا البرمجية، أو إنك تتواصل مع السيرفر بالأجاكس وتعمل عمليات مزامنة، أو بأي شكل من الأشكال بتقدر تمثلها. طيب أيش البيانات؟ يعني البعض يتوقع أنها بيانات بتمثل بشكل إنك تقدر تمثلها بشكل أوبجكت مثل ما بيسموه. يعني الأوبجكت هذه بتكون عبارة عن أكثر من بروبرتيز داخلها. يعني مثلا زي ما تقول فيها مثلا نمبر، فيها بتكون عبارة عن اوبجكت. حلو. او بتكون عبارة عن مجموعة من اوبجكت ونسميها array of object. مثل ما احنا شايفين، طبعا بتكون التمثيلات بتكون معنا سهلة بالادوات البرمجية المحاكية للجيسون. طبعا الاغلب بيكون المبرمجين الاغلب قد تعاملوا مع الاوبجكت بشكل عام، وعارفين ايش الاوبجكت بحد ذاته. يعني الجسم. وفي طبعا في اشكاليات خاصة في المبرمجين الجدد. طبعا في اشكاليات الاغلب بيوقع فيها من دون ما يشعر. يعني بيدرس اشياء معينة، ويوصل الى انه يبحث قد يتوه في عملية البحث نفسها، انه حتى الاسم الذي يعني انحط في رأسه لأول مرة، وهو أول مرة يتعلمها، بتلاقي الأسماء بتتجدد معه، ويلاقي مرة تتكلموا عنها كأوبجكت، مرة يتكلموا عنها كتري، ومرة يقول الكلاس ينشأ أوبجكت، والأوبجكت يكون لنا. بتلخبط الأمور. طبعا بنفسر الأمور بشكل بسيط. طبعا الجسم مثل ما ذكرنا هو لما تكون أنت داخل أو خارج من يعني عملية تواصل. إذا أنت داخل من برنامج، وخارج من البرنامج آخر، يعني عبر التواصل بالمزامنة أو أي، بتلاقي اسمها جيسون. بتكون يعني بتلاقي المسمى حقها بيسموها جيسون. لما بتكون داخل برمجة بأي لغة برمجية، الأغلب يعني لما تتعامل بشكل تري من البيانات بيسموها اوبجكت. طيب لما أنت تتعامل مع هذا الاوبجكت وتوصل إلى الذاكرة وتتعامل معها مثلا داتا ستراكشر، بتلاقي يسموها تري. طيب ولما تعمل معاها محاكاة عبر وسيط برمجي متطور مثل الكلاسات والاوبجكت اورينتد، بتكون الكلاس هو وسيط انك تتعامل معه كاوبجكت، والاوبجكت هو التعامل معه بالشكل البرمجي. وبالاخير بيكون معك دائما ما مدخل ومخرج، وغالبا بيكون عباره عن جيسون في المعياريه في معياريه التعامل في المزامنه. بتكون الاغلب حاليا في هذه الايام تتعامل بالجيسون، هي الاغلب حاليا اكثر من التعاملات في الاكسم وغيرها. طيب ليش يعني تعتبر الاكثر حاليا؟ طبعا هي محاكاه يعني جدا قويه للتري في التعامل بالداتابيس ستراكشر. محاكاة تلاقي بتكون المحاكاة الحقيقية التي بتحصل في الميموري، وهذا هو الشيء المهم الذي
حب الناس يتعاملوا مع الجيسون اكثر ما تعاملوا مع الاكس ام ال. طيب حلو. تقريبا الجيسون بيانات يمكن تعرفها، حاول انك تتعرف عليه لو اول مره، بتكون اكيد جديد في البرمجه كليا. بتحاول تعرفها وتحب وتحط المفاهيم هذه في راسك، وتعرف انه بس بكل بساطه جيسون مدخل مخرج اوبجكت داخل برمجي وحلو يعني. ولما بتكون مدخل مخرج معناته ان احنا بنقدر نحولها كاوبجكت باي لغه برمجيه. حلو. المواضيع كلها بسيطه وما فيش اي تعقيد، كلها بتكون حاجه بسيطه جدا. ولما تتعامل معها في الميموري بتلاقي اسمها تري، بتتعامل معها بشكل لطيف وتتعامل معها بالمسمى فقط. اما هي بتتعامل في الاول والاخير الجسم ميزتها انها بتحاكي مثل ما ذكرنا نفس التعامل الخاص بالميموري. طيب الجيسون سكيما. طيب أنا الآن معانا بيانات. الجيسون سكيما ايش ايش بتكون وظيفتها الحقيقية؟ طبعا البيانات بحد ذاتها مهما كان تحتاج الى تدخل بشري للفهم، او انك تنقل المعلومة او تشرحها او توصفها لحد ان هذه عبارة عن يعني صعب انك توصفها انت لكل حد بيجي لها عندك، او كل روبوت روبوت. يعني بتشتغل في الذكاء الاصطناعي، ان كل روبوت. ريبورت تجلس تديله تعليمات مخصصة ومختلفة عن الريبورت روبوت. الآخر. لازم يكون في توحيد في الوصف، يعني إذا توحيد في الوصف للتعامل مع البيانات هذه. طبعا في الداتابيس والقواعد البيانات المختلفة بتكون في تعامل حاجة اسمها بالداتابيس سكيما، والكل بيعرف هذا الشيء حتى وإن كانت بتكون الأغلب مخفية. بس بيكون في معانا وصف للبيانات الموجودة في الداتابيس بحاجة اسمها داتابيس سكيما. وافترض ان هي نفسها الموجودة حاليا، افتراض يعني اذا ما كنتش مطلع على كل هذه الامور، افترض انها عبارة عن وصف. بالاخير داتابيس سكيما جيسون سكيما عبارة عن وصف. ايش توصف؟ بيانات. مختصر الكلام توصف بيانات. طيب حلو، كلام جميل. يعني معناته ان احنا الان بدل ما كان في معانا بيانات ما غير موصوفة، بيانات صعبة، صعب وصفها بشكل عشوائي، بكل مرة بنوصفها قد تلخبط الأمور، أو يكون في وصف زائد عن الآخر. في مبرمجين اجتهدوا في الفترات الأخيرة واشتغلوا في حاجة اسمها الجيسون سكيما. طبعا الجيسون سكيما هي عبارة عن واصف للبيانات. لو جينا مثلا نجي نشوف بس بشكل يعني، وبالأول والأخير في التعاملات خاصة في إطار API 30 من السهل جدا تفهم كلمة جيسون سكيما لأنها بتنتشر معك أوتوماتيكي. يعني تخلي الموضوع معك بسيط ولا تدخل في أي تعب، خذ أبسط نقطة في الموضوع وبتعرف الباقي من نفسك، لأنك إذا عرفت البسيط وجربته وعرفت تتعامل معه بتحس إن الموضوع أساسا هو بسيط. وجاء الاحتياج، احنا نحتاج، مش جاء فرض. معناته ان احنا نحتاج ان نجرب الاحتياج هذا. بنوصل ان احنا نجرب، نحتاج حاجة بسيطة نعرفها، نحتاج حاجة اكبر بنعرفها، اكبر نعرفها. بهذه الطريقة بنتعلم كل شيء، يعني سواء كانت جيسون سكيما او غيرها. مثلا لو دخلنا الان في شرح الاوبن اي بي اي بيكون في لخابط كبيرة، يعني ما قد عرفتش الجيسون سكيما وبتعرفها الأوبن اي صعبة. يعني مهما كان لازم يكون في تدريج إن احنا نفهم كل حاجة ونفهم الأدوات هذه وإيش بتسهل لنا في الأعمال الأوتوماتيكية، وإيش بتسهل لنا في صنع أشياء ذكية، وفي الذكاء الاصطناعي، وفي التعاملات الأوتوماتيكية البناء لكل الاحتياجات. لو نجي بس نكون بسيطين جدا في التعامل مع الجيسون سكيما من أجل بداية الفهم. طبعا المواضيع كلها تنشرح بشكل كامل، بس نجرب نشوف. هذه معانا بيانات ما فيش وصف فيها ولا في أي قدرات غير إنها بيانات. نجرب بس نشوف أحد الأدوات الأوتوماتيكية إيش كيف بنستفيد منها، وبشكل بسيط نبدأ ندخل في الجيسون سكيما. طبعا هذا أحد الإضافات. بتجي تحط مثلا الجيسون سكيما، مجرد ان احنا فقط قمنا بوضع البيانات عبارة عن جيسون من دون اي وصف، من دون اي شيء. عملنا جنريت للجيسون سكيما، انتجت الجيسون سكيما. بننشئ معانا الاديتور بيحرر لنا اذا حابين نعدل في الجيسون سكيما بشكل واجهات. طبعا تمام، حلو. ايش الفائدة هذه؟ طبعا نشوفها بشكل سريع عشان نعرف ايش ميزتها وايش الفائدة دي تقدمها لنا. هي عبارة عن وصف بتقدم لنا انها بتحط التايتل وتقول التايتل هذا عبارة عن
توصف لنا الأعمدة، يعني أشياء من هذا القبيل، عشان الموضوع تعرف إيش فائدته تبدأ تدخل فيه. وقال هذا نوع مثلا string والديفولت فاليو والكلام من هذا النوع والباترز الشكل. طبعا الكلام هذا بينتشر معك في أغلب البرمجيات، إذا كان برمجية ذكية بتتعامل معها تنتشر معك بشكل أوتوماتيكي. طيب حلو، انتشأت لنا بشكل أوتوماتيكي. طبعا الأشياء التي بتتوجب عليك إنك تضيف بروبرتيز خاصة، إذا أنت حابب تضيف بروبرتيز خاصة أو فورمات خاص يسمى. طبعا حلو، مجرد إنه عرف نفس بتلقى نفس إن هذا نمبر الاي دي عبارة عن نمبر حسب البيانات الموجودة، حللها وقال هذا عبارة عن نمبر، وهذا عبارة عن نمبر، وهذا عبارة عن string. وصف نفسه، وهذا وصف نفسه بشكل تلقائي، وتعامل معه، وتقدر أن تحول. يعني مثلا في الواجهة تقدر تحول إلى أحد التعاملات المتغيرات الجيسون هي نفسها بتعتبر متغيرات الجيسون، وأيضا متغيرات الجيسون بحد ذاتها، يعني جيسون سكيما هي نفسها متغيرات الجيسون. طيب حلو، بعد ما تنتشر معانا الآن بتنتشر معانا الجيسون سكيما والوصفة للبيانات الذي بتقول عليها كالنوع الاي دي نوع انتجر، وتوصفه لو حاب توصفه بأي وصف إضافي، وتضيف بروبرتيز خاصة مثلا، أو تقول تضيف لها الماكس والمينيمم. كل ما تحتاج من وصف البيانات بتعمل. بعدين بعد ما يكون في وصف بتقدر تنشأ واجهات أوتوماتيكية. الآن هذا الواجهة انتشأت من نفسها بدون ما عمل، مجرد إني أنشأها قام أضافها. لو غيرت الآن المسمى الخاص بالاي دي مثلا بيتغير معايا، حتى الانشاء الانشاء للايتم بيتغير معانا على حسب الوصف. طبعا الان لو جينا بس انه الان قد انتشأ بالسابق، وجينا بس نحفظها مثلا. المهم انه كل شيء، كل حاجه بيكون معانا انك تنشئ بعدين الواجهه الادخال انتشأ لي بشكل اوتوماتيكي. طبعا يحتاج تحديث، بس الفكره وما في انه الان انتشأت. لو جيت الان اضيف يقول لي value must be integer، عرف خلاص، قال هذا لازم تدي لي integer. انا عرفت وصفها، لاني انا الوصف الداتا بيس سكيما وصفت لي وانا عارف كل حاجه. الان ما فيش حد ممكن يخدعني. خلاص بيعمل بشكل خفيف ولطيف، انه هذا خلاص انا البيانات عارفها، هات لي حسب المطلوب، وعارف اي شيء الريكوايرد، وعارف الذي مش ريكوايرد، وعارف كل حاجه من الوصف الخاص بالجيسون سكيما. افهمها فهم مخاطبة. يعني مثلا أنا بيانات أحيانا تكون في معانا البيانات إجبارية، وحما تكونش بيانات إجبارية. معانا بيانات بتكون من نوع الأرقام، بيانات بتكون من نوع string. الجيسون سكيما جات تحل الإشكالية هذه البسيطة. بعدين بندخل بعدين في بروبرتيز خاصة وبروبرتيز خاصة شائعة، والوصف مثلا في بي 30 كيف وصف العلاقات وحطها داخل الجيسون سكيما تماما مثل ما تعمل الداتابيس. وعملت اي بي اي 30 استراتيجيه ذكيه انها تعاملت مع كل انواع قواعد البيانات، وتعاملت مع كل انواع الملفات الجيسون والسي اس في والاكسل، وتعاملت معها كمحاكاه في الميموري بوصف مجرد وصف عن طريق الجيسون سكيما او الاوبن اي بي اي. طبعا الكلام كل هذا بيتطور بس بشكل تدريجي، نفهم الجذر صح فقط لا غير. يعني جيسون سكيما بنفهم فيها انه عباره عن وصف للبيانات في اول مرحله، بتنتشر معك بشكل اوتوماتيكي في اغلب البرمجيات حاليا. وانا احبذ هذا التعامل، لانه بالاغلب الناس بتجي تشوف بروبرتيز خاصه حق ناس انتشأت وعملت اشغال كبيره، بتصعب عليها انها تفهم الموضوع الاساسي، لانه اساسا بيتطور من جذر. الجذر هذا وصف بيانات بيعرف يميز الانواع الانتجر والسترينج بشكل، ويضيف عليها بروبرتيز خاصه لعمل متغيرات اضافيه. مثلا اذا انا حاب هذا السترينج يكون مش بس سترينج، يكون سترينج ويكون في اديتور محرر HTML، اشياء بتضيف بروبرتيز خاصه بتشتغل معاك البروبرتيز خاصه هذه كاضافه معك، وتعرف تتميز بها وتجست تكون هذا الوصف مجرد مثلا او نوع ايمج، مثلا مجرد انك تقول نوع ايمج تعرف تميز هذه انها نوع ايمج، وتتشكل معك بشكل ايمج في العرض بشكل اوتوماتيكي. طبعا الان انتشأت معانا عبر الوصف، انتشأت معانا
الواجهات، وتقدر تضيف لأنها عبارة عن array of object. بينتشر معك array of object مجرد إنك تدخل البيانات الخاصة بها مثل ما هو موجود ومذكور، انك تتعامل معها. طبعا هذا الاضافه بتلاقي اضافات جدا كثيره جدا الخاصه بالجيسون سكيما والتعاملات الاوتوماتيكيه فيها والبروبرتيز الخاصه وكل الاشياء الجباره هذه ممكن تلاقيها. يعني ممكن لو نستعرضها بس بنلاقيها يعني جدا. بس الاضافه هذه مثلا لو جينا بس حاليا بس نعمل هذه التعاملات مع الجيسون سكيما وكيف بيتعامل معها بأشياء كبيرة جدا. طبعا هذا تعامل معها أشكال مختلفة، كل مرة بيتعامل معها بطريقة معينة. طبعا هذا الموقع بتكون موجود عبر plugins.ebi30.com. بيشتغل معك كتطبيق ويشتغل معك بدون نت. في أغلب الإضافات مثل هذه الإضافات بتشتغل معك وتتزامن معك حتى بدون نت. يعني يمكن تتدرب على أشياء كثيرة بالتعاملات والبلاجنز الخاصة بالجيسون تتعامل معها بدون نت في أغلب الاحتياجات. طبعا مثلا في ما يخص مثلا التعامل مع الجيسون أشياء مثلا هذه الإضافة كيف بيتعامل معها ويحول لنا محرر HTML ويتعامل معها بشكل جيسون. يقول لك هذا التعامل المخرج الخاص بالجيسون بيكون بهذه الطريقة، وهذا البروبرتيز الخاصة بالوصف، وهذا البروبرتيز الخاصة بالوصف. مجرد في معانا حاجة اسمها الإيديتور وحاجة اسمها الأري. طبعا تقدر تضيف بروبرتيز خاصة. طبعا تتعرف على الأمور هذه بشكل أوتوماتيكي بتنتشر معك إنك تضيف بروبرتيز وتضيف لها مثل ما ذكرنا الوصف والمحرر. طبعا الادوات بتكون لو تعاملت معها مره واحده قد تتوه، بس بتتعرف على انه بتقدر تعمل اشياء مجرد انك تعمل واصف لها. يعني تخيل معي انك بكل بساطه شيء اذا تم وصفه بتعرف تنفذه، بس اني بتكون معياريه انك تتعامل معها وتتدرب عليها فقط لا غير. وفي الغالب لما تكون يعني تلاقي معياريه غيرك كبيره مره واحده، اكيد وطبيعي جدا جدا طبيعي ان الموضوع يكون عندك صعب، لان هذه الاستراتيجية كانت صح يعني ضمن معيارية، ولكن ضمن معيارية غيرك. يعني لازم انك تفهم المعيار الاساسي الجذرية، وبعدين المعيار الذي ابتنت فوق الجذرية هذه، وبعدين المعيارية الكبيرة الذي ابتنى بها هذا الشغل كامل. بهذه الطريقة بتقدر تفهم اشغالك وتقدر تبني انت اشياء ذكية خاصة فيك وتتوافق بالجذر الاساسي مع بقية المشاريع الاخرى، وتكون مرن في اقل حاجه يكون في جد. التعامل مع جيسون سكيما حبينا لانه جذر اساسا للتعامل مع الاوبن اي بي، وايضا بيكون واصف جميل جدا انك تتعامل مع اشياء تمنحك الاوتوماتيكيه بالتعامل في البيانات. طبعا بتلاقي ان احنا بنلتقي مع مشاريع كبيره وبتتعامل خاصه في الاوبن اي بي اي 3 بنلتقي مع مشاريع كبيره جدا انعملت بهذا الاستراتيجية وتستفيد استفادات كبيرة جدا وبتسخر أوقات هائلة. طبعا بنتكلم في الفيديو القادم تكملة للتعاملات مع الجيسون سكيما. إن شاء الله يكون في بس معرفة سطحية جدا عن الجيسون سكيما، إنها بتوصف، والوصف هذا بنستفيد فيه بالتعامل مع البيانات بشكل كامل، ونعرف نعمل أشياء جميلة بشكل أوتوماتيكي. إن شاء الله يكون الجذر مفهوم. نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.